والصيف وأجواء الصيف والبحر والشمس وازاي نستمتع بالصيف وازاي بقالينا ذكريات حلوة كل سنة نرجع نوصقها كده ونخليها عندنا ودي أهم حاجة زي ما زمان كان فيه كده علبة وصندوق للدهب إن دايما كانت والديت تسحط الدهب كده وتشيله في الخزنة إحنا كمان كان عندنا صندوق الذكريات يعني ألبومات كده يعني لسه بنتكلم أوف آير إن إنت معاك ألبوم كتير أو صور بتاعت زمان صحي كده؟ الحقيقة إيمان أنه بعد شوية لما الوقت بيعدي بيكي وانتي بتكبري فبتبدأ إيه تدوري على الحاجات الحلوة اللي كانت بتجمع البيت ده كله خاصة بعد شهر لما بنفقد حد من البيت فبتبدأ إيه تدوري على زكريات ومعبار أنا عايز أشوف نفسي وأنا صغير معايا وعايز أشوفه هو نفسه وهو صغير كان شكله إيه فالحقيقة إنه لما بتبدأ إيه تدوري في الألبومات دي وفي أنا عندي بوكسات صور الحقيقة أنا محزوز بيها آه دي حاجة لطيفة جدا لأنك بتشوفي ابن عمتك اللي كان بيصيف معاك وبنت خلتك اللي كانت فكذا يا بص فاكر هنا شكله كان عامل زي ده كمان بيخلق حالة بعد كده من استدامة الحب يعني دي لوحدها حاجة مهمة جدا فبتبدأ إيه بقى تدوري على أنا بسميها زخيرة كده علشان نكمل يعني إحنا كنا هنا مع بعض وقضينا وقت لطيف وإنت هنا كنت كويس وإنت هنا كنت تعبان وفاكر لما مش عارف إيه ضعف الرملة فاحنا كنا كلنا بندور عليه ودايما بتستعيدي ذكرياتك مع المسألة الصور حاجة مهمة جدا جدا الصور المطبوعة كمان يا إيمان استيل ليها ريحة وليها حلاوة والملمس وملمس إن أنا بقى مسكة الصورة في إيه كده يعني فيها معنى أنا بحس إن الحاجات فيها طاقة دا حقيقة زي ما بنتكلم كيه في علم الطاقة والحاجات اللي بتدينا طاقة مجرد إن أنا بقى بتفرج على صور ومسكاها كده ولمسة الناس دي في إيه دي فدي بتدي طاقة نرجع نطبح الصور أرخاص الموبايلات كلها ما خلتش فيه مصور واقف بيصور في مكان لكن خلينا ركزي كست إن أنت ترجع من المصيف لازم توسقي الفترة دي من المصيف من أنتوا تطبعوا كل الصور دي وآلبم ويتشال حقيقة يعني أنا دلوقتي بقعد أدور كتير عن صوري وانا صغيرة ويعني دوبك كلاقي صورة ولا صورتين فتبع حاجة لطيفة لأنه كمان لما تيجي يعني تطبعيها وتتفرج عليها ده كمان هيخلق حالة من الأولف خلي بالك أنت ساعتها مش تتفرج عليها لوحدك يعني طول ما هي على تليفونك بزاف أنت هتتفرج عليها لوحدك صح فحتى مهما كان حجم السعادة بيها مفيش مشارك إن موجود الأشياء يعني موجودة في قدينا ده بيخلق حالة من التشهرك تاني واستعادة الزكريات والضحك وكل الأحاسيس بتعدي عليكي اللي أنت حستيها وقتها في الصور فده كمان بيخلي عندك استشعار أكتر للحب ترجمة نانسي قنقر